بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الأول: term contain x power 4 in the expansion 1 plus 2x whole power 10. طبعا بنجيب general term tr plus 1 equal 10cr. second بإشارته power r. first بإشارته 1 power n minus r هيتشال. بناخد الاكس باور ار بنساويها بالمطلوب اللي هي الاكس باور 4. معنى كده ان الار ايكوال 4. معنى ان الار ايكوال 4 يبقى احنا عايزين نجيب تي 5. تي 5 لو عدنا على الار 4 هتبقى 10 سي 4 2 اكس باور 4. هو عايز الترم كونتين اكس باور 4 هيبقى 10 سي 4 في 2 باور 4 اللي هي 16 اكس باور 4. وبالتالي الإجابة هتطلع نمبر سي. السؤال التاني: the term phi of x in the expansion x power 2 2 over x whole power 6. هنجيب الجنرال term tr plus 1 6cr. السكند بإشارته باور r. الفيرست بإشارته باور 6 minus r. هنشوف الاكس في الترم دوت هتعتبر اكس باور نيجاتيف ار لما تطلع من تحت لفوق. الاكس في الترم ده هنضرب ال 2 في 6 minus r 12 minus 2r. هنجمع الباور تبقى 12 minus 3r. هنساويها بالمطلوب ترم 3 of x اللي هو يعتبر x باور 0. 12 minus 3r equal 0. هتطلع ال r equal 4. يبقى احنا بندور على t5. يبقى t5 هو الترم 3 of x وتبقى الإجابة نمبر c. سؤال رقم 3: 2x plus 1 على 2x whole power 8 tr plus 1 8cr. second 1 على 2x power r. الفيرست 2x power 8 minus r. x من الأولى من الترم ده هتبقى x باور نيجاتيف r. x من التانية هتبقى 8 minus r. تطلع x باور 8 minus 2r. هنساويها ب x باور 0 ترم 3 of x. 8 minus 2r equal 0 يعني ال r equal 4. يبقى احنا هنجيب t5. t5 هتبقى 8c4 1 على 2 باور 4 وهنا 2 باور 4. دول هيتشالوا كده مع بعض. 8c4 equal 70 وتبقى الإجابة نمبر C. السؤال الرابع: in the expansion x plus 1 على x all power 10 term 3 of x هنجيب tr plus 1 equal 10cr. السكند باور r. الفيرست باور الديفرنس. هنجمع الاكس 10cr. هنا x باور نيجاتيف r ودي x باور 10 minus r. 10cr هتطلع x باور 10 minus 2r. هناخد 10 minus 2r ونساويها بزيرو تطلع الار ب 5. يبقى احنا بنتكلم على T6 والإجابة نمبر C. السؤال الخامس: in the expansion ax 1 على b x all power 10 according to descending power of x يبقى الموضوع مظبوط. if the term 3 of x equal coefficient of 7 step. نجيب الترم 3 of x الأول. tr plus 1 هتبقى 10cr. السكند 1 على bx باور r. الفيرست ax
باور 10 ماينس ار. 10 سي ار، البي هتبقى باور نيجاتيف ار، والاكس هتبقى باور نيجاتيف ار. الاي هتبقى باور 10 ماينس ار، والاكس هتبقى باور 10 ماينس ار. هنجمع الباور بتاع الاكس تبقى 10 سي ار، بي باور نيجاتيف ار ملتبلاي اي باور 10 ماينس ار. اكس لما نجمعها تبقى 10 ماينس 2 ار. هنساوي 10 ماينس 2 ار بزيرو، هتطلع الاكس ايكوال 5. يبقى احنا بنتكلم على تي 6. التي 6 ايكوال الكوفيشنت اوف تي 7. معنى كده ان لو قسمت تي 7 على تي 6 هتطلع الإجابة ب1. أقدر أطبق قانون الريشيو. قانون الريشيو اللي بيقول 10 ماينس ار الصغيرة بلس 1 على ار الصغيرة في السكند على الفيرست 1 على بي اكس اوفر اي اكس. كل الكلام ده ايكوال 1. 10 بلس 1 11 ماينس 6 هتبقى 5 على 6 ملتبلاي. دي هتبقى هو عايز كوفيشنت، هنشيل الاكس تبقى 1 على بي، وهنا A equal 1. هتبقى 5 على 6. ال A B هيبقوا مع بعض equal 1. نضرب سيزر تبقى A 6 AB equal 5. يعني AB equal 5 over 6، وتطلع الإجابة نمبر B. السؤال رقم 6. If the middle term is the ninth term in the expansion to A over 3 plus B على A square power 8n. الميدل تيرم اللي هو هيبقى قانونه 8n plus 2 على 2 equal 9 term. هنضرب سيزو تبقى 8n plus 2 equal 18. تبقى 8n equal 16. يبقى ال n equal 2. تبقى الإجابة نمبر B. السؤال رقم 7. If the term 3 of x in the expansion x 1 على x باور n هو تي 7. تي 7 المفروض هتبقى ان سي 6. السكند باور 6، الفيرست باور ان ماينس 6. لو جمعنا ان سي 6 هنا اكس باور نيجاتيف 6، وهنا اكس باور ان ماينس 6. يعني ان سي 6 اكس باور ان ماينس 12. عشان يطلع ده ترم فري اوف اكس لازم الباور ده يكون ايكوال 0، وبالتالي لازم الان تكون ايكوال 12. تطلع الإجابة نمبر سي. السؤال الثامن. term contain x power negative 8 in the expansion x 1 على 2 x power 3 all power 12. هنجيب tr plus 1 هتبقى 12 cr. السكند نيجاتيف 1 على 2 x power 3 باور r. الفيرست باور الديفرنس اللي هو 12 ماينس r. هنجمع الاكس. الاكس في الترم ده هتبقى x باور نيجاتيف 3r. اكس هنا 12 ماينس ار، هنجمعهم اكس باور 12 ماينس 4 ار هنساويها باكس باور نيجاتيف 8. يعني 12 ماينس 4 ار ايكوال نيجاتيف 8. يعني 4 ار ايكوال 20. يعني الار ايكوال 5. يبقى احنا بنتكلم على ترم اسمه تي 6. تي 6 لما نجيبه بتبقى 12 سي 5. السكند نيجاتيف 1 على 2 اكس باور 3 باور 5. الفيرست باور الديفرنس اللي هو باور 7. الاكسات احنا كده كده عارفين ان ده هيطلع اكس باور نيجاتيف 8 زي ما هو قال. يبقى انا معايا 12 سي 5 نيجاتيف 1 على 2 هول باور 5. لو حسبنا الكلام دوت نيجاتيف 1 على 32 ملتبلاي
12 C5 12 C5 multiply هتطلع الإجابة نيجاتيف 99 على 4 إكس باور نيجاتيف 8 وتبقى الإجابة نمبر سي. السؤال رقم 9 coefficient x power negative 5 in the expansion x power negative 3 x plus 1 على x power 2 whole power 10 tr plus 1 هتبقى 10 CR السكند 1 على x باور 2 باور R الفيرست x باور الديفرنس 10 ماينس R ومعايا بره x باور نيجاتيف 3 تبقى 10 CR هنا x باور نيجاتيف 2R x باور 10 ماينس R و x باور نيجاتيف 3 هنجمع الإكسات مع بعض تبقى x باور 7 ماينس 3R 7 ماينس 3R هنساويها بالباور المطلوب اللي هو نيجاتيف 5 يبقى 3R equal 12 يبقى ال R equal 4 يبقى احنا بنتكلم على T5 T5 لو انا بجيبها هتبقى 10 C4 السكند 1 على x باور 2 باور 4 الفيرست باور الديفرنس اللي هي باور 6 مضروبة في x باور نيجاتيف 3 هتطلع الإجابة 10 C4 لو حسبنا 10 C4 هتطلع الإجابة 210 مضروبة في x باور نيجاتيف 5 210 x باور نيجاتيف 5 تبقى الإجابة نمبر سي. السؤال رقم 10 in the expansion x square plus 1 a x 1 على a x all power 8 coefficient of middle term equal coefficient of x power 7. طب الميدل تيرم هنا المفروض ان احنا هنعمل عشان نجيب الميدل equal 8 plus 2 على 2 هتطلع 5 يعني تي 5 هو الميدل تيرم بعد كده contain x باور 7 هنجيب تي ار بلس 1 هتبقى 8 سي ار السكند 1 على ax باور r الفيرست x باور 2 باور 8 ماينس r تبقى 8 سي ار a باور نيجاتيف r x باور نيجاتيف r x باور 16 ماينس 2 r هنجمع الاكس مع بعضها تبقى 8 سي ار a باور نيجاتيف r x باور 16 ماينس 3 r هنساوي 16 ماينس 3 r بالباور المطلوب اللي هو 7 تبقى 9 equal 3R يبقى ال R equal 3 يبقى احنا بنتكلم على T4 ال coefficient equal يعني ال coefficient of الميدل اللي هو T5 equal ال coefficient of T4 يعني لما نعمل T5 على T4 تطلع الإجابة 1 قاعدة الريشيو بتقول إن اللي هي 8 ماينس R الصغيرة بلس 1 على R الصغيرة في السكند على الفيرست السكند 1 على اي اكس على الفيرست اكس باور 2 ايكوال 1 لما نعوض عن الاكس ب 1 عشان هو قال كلمة كوفيشنت دي 5 9 ماينس 4 هتطلع 5 على 4 لما نشيل الاكس هتبقى 1 على a ايكوال 1 تبقى 5 على 4 a ايكوال 1 تبقى ال a ايكوال 5 على 4 لما نضرب سيجر ال a هتطلع 5 على 4 اللي هي 1.25 وتطلع الإجابة نمبر دي. السؤال اللي بعده رقم 11.
بيقول لي if the general term اللي هو تي ار بلس 1 12 سي ار x باور 24 minus 4r term contain x باور 12 يبقى أنا هساوي 24 minus 4r equal 12 يبقى 12 equal 4r يعني ال r equal 3 يبقى الترم هو T4 والإجابة نمبر B. السؤال رقم 12 T5 هي الترم 3 of x T5 هو الترم 3 of x في 2x 1 minus x باور 2 باور n هنجيب T5 تبقى n C4 second negative 1 على x باور 2 باور 4 الفيرست اللي هو 2x باور n minus 4 x من هنا هتطلع باور نيجاتيف 8 x من هنا هتطلع n minus 4 هتطلع ال x باور n minus 12 عشان تطلع ترم 3 of x يبقى هنساوي بزيرو يبقى ال n المفروض تطلع equal 12 تبقى قيمة ال n equal 12 والإجابة نمبر A. سؤال رقم 13 if the order in the term 3 of x في expansion 2x power 2 minus 3 على x whole power 21 equal to order of term 3 of x in the expansion تاني x plus 3 على x whole power 2n عايزين نجيب قيمة ال n. طب هنجيب الأول هنا tr plus 1 هتبقى 21 cr second بإشارة power r الفيرست 2x power 2 power 21 minus r اكس من الترم الاول هتطلع باور نيجاتيف ار اكس من الترم التاني هتطلع 42 ماينس 2 ار هنجمعهم تبقى 42 ماينس 3 ار هو بيتكلم على ترم 3 اوف اكس هنساويها بالزيرو يعني 3 ار ايكوال 42 يعني الار ايكوال 14 يبقى احنا بنتكلم على تي 15 الناحية التانية تي ار بلس 1 المفروض هي بقت تي 15 اللي هو الترم 3 اوف اكس هو بيقول لي ان الاوردر ده ايكوال الاوردر ده يبقى تي 15 هو التي ترم 3 اوف اكس ده هو ده وبالتالي هتبقى 2n سي 14 السكند 3 على اكس باور 14 الفيرست باور 2n ماينس 14 باور 2n ماينس 14 لما نجمع x باور نيجاتيف 14 بإكس باور 2n ماينس 14 تطلع إكس باور 2n ماينس 28 المفروض ده يطلع ترم 3 of x هو كمان يعني 2n equal 28 يعني ال n هتطلع equal 14 وتطلع الإجابة نمبر B. السؤال رقم 14 x باور 9 plus 1 على x والباور 10 ratio between term 3 of x and the coefficient of middle term. term 3 of x هنجيب tr plus 1 تطلع 10 cr السكند 1 على x باور r الفيرست باور 9 باور الديفرنس اللي هي 10 ماينس r 10 cr x باور نيجاتيف r x باور 90 ماينس 9 r هنجمع تبقى 10 cr x باور 90 ماينس 10 r ترم 3 of x هنساويها بزيرو يعني 90 equal 10 r يعني ال r equal 9 يعني احنا بنتكلم في t 10 الميدل تيرم هيبقى 10 بلس 2 على 2 هتطلع 6 يبقى احنا بنتكلم في تي 6 يبقى انا عايز الريشيو ما بين تي 10 وتي 6 مش consecutive هنجيب كل واحد لوحده هنجيب تي 10 لوحده تي 10 لوحده هتبقى 10 سي 9 السكند باور 9 الفيرست باور 10 ماينس 9 هتبقى باور 1 يعني هتطلع 10 سي 9 بس تي 6 هتطلع 10 سي 5 السكند باور 5 الفيرست باور
10 minus 5 ده هتبقى 5. هتطلع 10 سي 5. ده الميدل تيرم. الكوفيشنت طبعا هنشيل الاكسات خلاص لان هو طالب الكوفيشنت. يبقى انا هعمل 10 سي 9 على 10 سي 5. 10 سي 9 على 10 سي 5 بالكالكوليتر. لو عملت 10 سي 9 على 10 سي 5 هتطلع الإجابة equal 5 over 126 وتطلع الإجابة نمبر دي. السؤال رقم 15. value of term 3 of x 1 على x all power 6 minus x 1 على x all power 6. هنشتغل على الأولاني term 3 of x tr plus 1. هنقول 6 سي ار. السكند 1 على x باور ار. الفيرست باور الديفرنس 6 minus r هتبقى 6 سي ار x باور نيجاتيف r x باور 6 minus r. لما نجمع 6 سي ار x باور 6 minus 2r هنساويها بالزيرو. 6 minus 2r equal 0 يعني ال r equal 3. يعني احنا بنتكلم على T4. T4 في الاكسبانشن الأولاني هتبقى 6 سي 3 1 على x باور 3 في x باور 3 والاتنين دول هيتشالوا مع بعض. ماينس في الاكسبانشن التاني هتبقى برضه T4. كل اللي حصل في الاكسبانشن الاول هيحصل في الاكسبانشن التاني مع الوضع في الاختلاف انها تبقى 6 سي 3 السكند نيجاتيف 1 على اكس باور 3. الفيرست اكس باور 6 ماينس 3. الاولانيه دي 6 سي 3 ماينس التانيه 6 سي 3 مضروبه في نيجاتيف 1 فهتبقى بوزيتيف والاكس هتتشال مع الاكس. اذا الاجابه هتبقى 6 سي 3 بلس 6 سي 3. 6 سي 3 اساسا تايم 2 يبقى انا هجيب 6 سي 3 تايم 2. 6 سي 3 هتطلع ايكوال 20 تايم 2 تطلع الاجابه ايكوال 40 وتطلع الاجابه نمبر سي. 16 ax باور 2 1 على ax all باور 11. coefficient of x باور 7 و x باور 4 are equal. هنجيب tr plus 1 11cr 1 على ax all باور r ax باور 2 باور 11 minus r هتطلع 11cr a باور نيجاتيف r x باور نيجاتيف r a باور 11 minus r x باور 22 minus 2r. هنجمع 11cr a باور 11 minus 2r x باور 22 minus 3r. عايزين نجيب x باور 7 هنساوي 22 minus 3r equal 7 يعني 3r equal 15 يعني ال r equal 5. يعني هتبقى t 6 الكوفيشنت بتاعتها هتبقى 11c5 a باور 10 11 minus 10 هتبقى ايه هو ده الكوفيشنت بتاعتها. هساوي مرة كمان هو عايز كمان x باور 4 يبقى هساوي 4 يبقى 3r equal 18 يعني ال r equal 6 يبقى هنجيب t7 11c 6 a باور 11 minus 12 هتطلع a باور نيجاتيف 1. الكوفيشنت ايكوال هساويهم ببعض يبقى هساوي 11c5 في a equal 11c6 في a باور نيجاتيف 1. اساسا 11c5 هي نفسها 11c6 هيتشالوا مع بعض يبقى a equal a باور نيجاتيف 1 اللي هي 1 على a. c زود تبقى a باور 2 equal 1 تبقى ال a equal positive or negative 1 والإجابة تطلع نمبر B. سؤال رقم 17. In the expansion
1 بلس x all power a. هجيب تي ار بلس 1 هتبقى a سي ار x باور r وال1 هيتشيل. الكوفيشنت اوف x باور b يبقى هساوي x باور r ب x باور b، يعني ال r equal b، يعني بقت t b بلس 1 هتبقى a c b. ده الكوفيشنت. equal الكوفيشنت اوف x باور c هساوي x باور r ب x باور c، يعني ال r هتكون equal c، يعني بقت t c بلس 1 equal a c c. الاتنين كوفيشنت دول R equal ACB equal ACC. ده ما بيحصلش غير إذا كان ال B equal ال C أو ال B plus ال C equal ال A، then ال A equal B plus ال C، وتبقى الإجابة نمبر B. سؤال رقم 18. Coefficient of x power 6 in the expansion 1 plus x power 2 minus x power 3 all power 8. قلنا هنعتبر الاتنين ترم دول مع بعض ونجيب تي ار بلس 1 هتبقى 8 سي ار. السكند اللي هو الاكس باور 2 ماينس اكس باور 3 باور ار، والفيرست 1 هيتشيل. هنفك البراكت ده تاني تبقى تي ار بلس 1 ايكوال 8 سي ار. هنفكها تبقى ار سي كي. السكند باور كي، الفيرست باور الديفرنس اللي هو ار ماينس كي، هتبقى 8 سي ار ار سي كي. النيجاتيف هتبقى نيجاتيف 1 باور كي اكس باور 3 كي، وهنا اكس باور 2 ار ماينس 2 كي. هنجمع تبقى 8 سي ار ار سي كي نيجاتيف 1 باور كي اكس باور 2 ار بلس كي. هنساوي 2 ار بلس كي باللي مطلوب مني، اللي مطلوب مني اكس باور 6، ونعمل الحالات بتاعتي. الحالات بتقول علاقة ما بين ار والكي. لو الار ايكوال 0 الكي هتبقى ايكوال 6، لو الار ايكوال 1 الكي هتبقى ايكوال 4، الار ايكوال 2 الكي هتبقى ايكوال 2، الار ايكوال 3 الكي ايكوال 0، لو الار ايكوال 4 الكي هتبقى نيجاتيف 2، وده هيبقى ريفيوز اكيد. معايا هنا ترم اسمه ار سي كي يقول ان الار لازم تكون بيجر ذان اور ايكوال الكي، اذا الحاله دي ما تنفعش والحاله دي ما تنفعش. قدامي حالتين ان الار ب 2 والكي ب 2. هنبتدي نعوض تبقى ايكوال 8 سي 2 2 سي 2 نيجاتيف 1 باور 2، وطبعا اكس باور 6. او الحاله الثانيه يبقى بلس 8 سي ار اللي هي ب 3 3 سي 0 نيجاتيف 1 باور 0 في اكس باور 6. هو عايز الكوفيشنت، هنشيل اكس باور 6 مع اكس باور 6. نيجاتيف 1 باور 2 هتتشال، ونيجاتيف 1 باور 0 هتتشال. 3 باور 0 3 سي 0 1، يبقى 8 سي 2. الحالات بتاعتي هنضربهم في بعض. 8 سي 2 multiply 8 سي 2 multiply 2 سي 2 بتتشال يبقى 1 بلس 8 سي 3 8 8 سي 3 هتطلع الإجابة equal 84، وتبقى الإجابة نمبر بي. السؤال اللي بعده السؤال رقم 19. coefficient of x power 9 in the expansion 1 plus 3x plus 3x power 2 plus x power 3 all power 50. اللي جوه البراكت ده مفكوك 1 plus x all power 3، يعني اقدر اكتبه 1 plus x all power 3 all power 15، يعني المفكوك ده بقى 1 plus x all power 45. يبقى انا هجيب تي ار بلس 1 equal 45 سي ار السكند باور ار. عايزين اكس باور 9، يبقى الار بقت equal 9، يبقى احنا هنجيب تي 10 بقت 45 سي 9 في اكس باور 9، تبقى الكوفيشنت equal
45C9 وتبقى الإجابة نمبر A. السؤال رقم 20. In the expansion x plus y all power 10 the ninth term to الترم T9 على T8 قانون الريشيو بيقول N اللي هي 10 minus R الصغيرة بلس 1 على R الصغيرة في السكند على الفيرست 11 minus H3 على 8 في Y على X تبقى 3Y على 8X والإجابة تبقى نمبر A. السؤال رقم 21 in the expansion x plus y power 8 عايزين T6 على T4 دول مش consecutive لكن ممكن نعمل T6 هنا و T4 هنا ونزود T5 في الناحيتين T6 على T5 تبقى 8 minus R الصغيرة plus 1 على R الصغيرة y على X التانية هتبقى 8 minus 4 plus 1 على 4 في y على X. لما نفك الكلام ده دي 4 على 5 في y على X multiply ودي 5 على 4 في y على X. دول هيتشالوا كده مع بعض وتطلع الإجابة y باور 2 على x باور 2 وتطلع الإجابة نمبر دي. السؤال رقم 22 the sum of coefficient of term x باور 2 minus 1 على x all باور 7. السم of coefficient يبقى بنعوض عن الx ب1 تبقى 1 minus 1 باور 7 هتطلع الإجابة equal 0 يعني الإجابة نمبر دي. السؤال رقم 23 in the expansion 1 plus x all power 27 الريشيو between الميدل term 1 to 3 عشان تطلع الريشيو ما بين الميدل term 1 to 3 تبقى 1 على x equal 1 على 3 تبقى ال x equal 3 وتبقى الإجابة نمبر B. السؤال رقم 24 in the expansion 3a minus 2b power 11 الريشيو between الميدل term equal نيجاتيف 3 على 2 الميدل تيرم اللي هي 3a على نيجاتيف 2b ايكوال نيجاتيف 3 على 2 هنضرب سيزر تبقى 6b ايكوال 6a تبقى ال a ايكوال ال b وبالتالي الريشيو ما بين ال a وال b تبقى ايكوال 1 الإجابة نمبر C. سؤال رقم 25 الريشيو between T7 and T8 in the expansion x plus 1 على 3 x power negative 1 all power 50 T7 على T8 الريشيو هنا مقلوب فهنشقلب القانون 15 minus R الصغيرة plus 1 على R الصغيرة السكند 1 على 3 x power negative 1 على الفيرست يعني هتطلع 7 على دي هتبقى 16 minus 7 ب 9 ودي multiply ال 3 هتطلع فوق والاكس هتطلع فوق تبقى x باور 2 على 1 ال 3 هنا مع ال 9 تبقى ب 3 تبقى 7 على 3 x باور 2 هو بيقول لي هنا الاكس ايكوال هاف يبقى 7 على 3 فهاف باور 2 اللي هي بالكوارتر تطلع الإجابة 7 على 12 وتطلع الإجابة نمبر بي. سؤال رقم 26 ratio between coefficient of T9 and the coefficient of T10 in the expansion 2x minus 3y power 40 coefficient of T9 coefficient of T10 هنجيب T9 على T10 اللي برضه القانون مقلوب فتبقى 14 minus 9 plus 1 على 9 في السكند نيجاتيف 3y على الفيرست 2x هو عايز coefficient فهنشيل الواي ونشيل الاكس تبقى 9 على 6 في 2 على نيجاتيف 3 تطلع الإجابة equal نيجاتيف 1 وتطلع الإجابة نمبر A.
السؤال رقم 27 ratio between T8 على T10 equal 1 على 28 لما ال x equal 6 يعني T10 على T8 هتطلع equal 28 T10 على T8 ممكن نكتبها T10 على T8 وندخل T9 equal 28 T10 على T9 هتبقى N minus 9 plus 1 على 9 في السكند على الفيرست اللي هي 2x على 1 هنا n minus 8 plus 1 على 8 في 2x على 1 الكلام ده equal 28 n minus 8 على 9 الاكس هو مدالي ب 3 يبقى في 6 n minus 7 على 8 في 6 equal 28 نضرب دول تبقى n minus 8 و9 في 8 ب 72 و6 في 6 ب 36 equal 28 في n minus 7 كمان simplest to 4 تبقى دي ب 2 يبقى n minus 7 في n minus 8 هنضرب سيزر تبقى 56 56 equal 7 times 8 أو 8 times 7 هنساوي الكبير بالكبير والصغير بالصغير يبقى n minus 7 equal 8 تبقى ال n equal 15 والإجابة نمبر B. السؤال رقم 28 in the expansion x plus y power 8 if t3 على t4 equal 1 على 4 والميدل تيرم اللي هو 8 plus 2 على 2 2 على 2 5 اللي هو t5 equal 1 1 2 0 عايزين قيمة ال x equal كام t5 لو جينا نجيبها تبقى 8c4 السكند اللي هي y باور 4 الاكس باور الديفرنس باور 4 equal 1 1 2 0 8c4 لو جينا جبناها هتطلع 70 y باور 4 في x باور 4 equal 1 1 2 0 1 1 2 0 divided 70 هتطلع الإجابة equal 16 يبقى y باور 4 x باور 4 equal 16 هناخد 4 7 في الطرفين يبقى y في x equal positive أو negative 2 نروح بقى للريشيو الأولاني أقدر أقول t4 على t3 وأشقلبها equal 4 على 1 يبقى n اللي هي 8 minus 3 plus 1 على 3 في السكند على الفيرست y على x كل الكلام ده equal 4 دي 9 minus 3 ب 6 6 على 3 في y على x equal 4 يعني 2 في y على x equal 4 يعني y على x equal 2 يعني y equal 2x y equal 2x لو عوضنا هنا تبقى 2x باور 2 equal positive or negative 2 يبقى x باور 2 equal positive or negative 1 ما ينفعش ال x باور 2 تطلع بالنيجاتيف تبقى x باور 2 equal 1 بس ناخد سكوير روت تبقى x equal positive or negative 1 وتطلع الإجابة نمبر C. السؤال رقم 29 1 plus x whole power 8 according to ascending power of x مظبوطة 2t5 equal t4 plus t6 أقدر أقسم على t5 تبقى 2 equal t4 على t5 plus t6 على t5 نطبق القانون هنا القانون مقلوب تبقى 2 equal 8 minus 4 plus 1 على 4 second على الفيرست x على 1 هنا 8 minus 5 plus 1 على 5
في إكس على 1. دي هتطلع 2 equal 4 على 5 إكس، ودي هتطلع 4 على 5 في إكس. هنضرب المسألة كلها، نعمل common denominator، فهنضرب هنا في إكس وهنا نزود إكس، تبقى 5 إكس common factor، تبقى 4 بلس 4 إكس باور 2، الكلام ده equal to سيزر، تبقى 4 بلس 4 إكس باور 2 equal 10 إكس. نعديها الناحية التانية، 4 إكس باور 2 minus 10 إكس بلس 4 equal 0، ممكن نقسم على 2، تبقى 2 إكس باور 2 minus 5 إكس بلس 2 equal 0. لما قسمنا على 2 نعمل فاكتورايز، هنا 2 إكس وهنا إكس وهنا 2 وهنا 1، نيجاتيف ونيجاتيف، يبقى مرة الإكس إيكوال 2 ومرة الإكس إيكوال هاف. عندي إجابتين، الإكس إيكوال 2 والإكس إيكوال هاف. one of the value of x، يبقى هو عايز واحدة من الاتنين، يبقى x equal 2 تبقى الإجابة نمبر B. السؤال رقم 30. The greatest term in the expansion 3 plus 2x all power 6 لما ال x equal 1. The greatest term بنفرض t r plus 1 greater اللي قبله اللي هو تي ار، ممكن يكون ايكوال على فكرة، وتي ار بلس 1 جريتر اللي بعده تي ار بلس 2 وممكن يكون ايكوال. بنحط الايكوال لان في احتمال يطلع 2 ترم قد بعض، فنبقى عارفين ان ده ممكن يحصل. هنشتغل بقى تي ار بلس 1، هنجيب التي ار هنا بالديفايدد، تبقى تي ار بلس 1 ديفايدد تي ار جريتر ذان اور ايكوال 1. نطبق القانون 6 ماينس ار بلس 1 على ار في السكند على الفيرست اللي هي تبقى 2x على 3، الكلام ده greater than or equal 1. x ب1 فالاكس هتتشال، تبقى 7 minus r على r في 2 على 3 greater than or equal 1. 14 minus 2r greater than 3r، وديها الناحية التانية 14 greater than 5r، نقسم على 5 يبقى ال r smaller than 14 على 5 هتطلع 2.8. الناحية التانية هنودي دي بالديفايدد، تبقى 1 greater than تي ار بلس 2 على تي ار بلس 1. هنطبق القانون ان اللي هي 6 ماينس ار الصغيرة بلس 1 على ار الصغيرة في السكند على الفيرست 2x على 3، الاكس هتتشال تبقى 1 greater than، لما تبقى تبقى 6 ماينس ار ماينس 1 بلس 1 هيتشالوا مع بعض على ار بلس 1 في 2 على 3، دي هتتضرب في 2 ودي هتتضرب في 3. هنضرب سيزو تبقى 3r بلس 3 جريتر زين، هنا 12 ماينس 2r، هنجمع الr تبقى 5r والناحية التانية هتبقى 9، يبقى الr جريتر زين or equal 9 على 5 اللي هتطلع 1.8. في الحالة الأولانية أكبر من 2.8، يعني الr من أول 3 أو 4 أو 5 أو 6. لو عوضنا في الريليشن دي، لو حطينا ار ب 3 تبقى تي 4 أكبر من تي 3، لو حطينا ار ب 4 سوري هنا الار أصغر، سوري الار أصغر، الار أصغر من 2.8، يعني الار هتطلع 2 أو 1. لو عوضت ب 2 هتبقى تي 3 greater than تي 2، لو عوضت ب 1 هتبقى تي 2 greater than تي 1. الناحية التانية R أكبر من 1.8، يعني ال R equal 2 أو 3 أو 4 أو 5 أو 6. لو عوضت ب 2 هتبقى T3 greater than or equal T4. لو عوضت ب 3 هتبقى T4 greater than or equal T5 greater than or equal T6 greater than or equal T7. آخر ترم طبعا T7 موجود عندي. إذا أكبر ترم موجود اللي هو T3، أكبر من اللي قبله وأكبر من اللي بعده. إذا
T3 أكبر ترم وتبقى الإجابة نمبر B. السؤال رقم 31. In the expansion 3 plus 2x whole power n according to ascending power of x مظبوطة T5 equal 6 T4 يعني أقدر أكتبها T5 على T4 equal 6. اديني معلومة كمان T8 equal 3 T7 أقدر أكتبها T8 على T7 equal 3. نطبق القانون هنا n minus r الصغيرة plus 1 على r الصغيرة في السكند على الفيرست 2x على 3 الكلام ده equal 6. الناحية التانية n minus 7 plus 1 على 7 في السكند على الفيرست 2x على 3 الكلام ده equal 3. هنا هتطلع n minus 3 على 4 في 2x على 3 equal 6. هنا n minus 6 على 7 في 2x على 3 equal 3. هو عايز قيمة ال n. ممكن أقسم ال 2 equation دول على بعض. الإيكويشن دول هعملهم divided فالترم ده هيتشال مع الترم ده. n minus 3 على 4 divided n minus 6 على 7 equal 6 على 3 اللي هي equal 2. n minus 3 على 4 multiply ونشقلب 7 على n minus 6 equal 2. هنحل نضرب 7 تبقى 7n minus 21 و 4n minus 24 equal 2. Caesar 7n minus 21 equal 8n minus 48. هنودي 7n تبقى هنا n هنودي ال 48 الناحية التانية هتطلع الإجابة equal 27 وتطلع عندي الإجابة نمبر A.